الكشري الحلو، عملنا الكشري الحلو اهو، ده اللي بيتباع الجديد. شوفي، عملنا باللوتس المصري، منتجات مصرية، وعملنا بالسوسات ماي واي، وعملنا كراميل. ان شاء الله في فيديو تاني هعمل صوص الفراولة وهعمل صوص الكراميل بإذن الله. وكمان عملت اللوتس كمان، زبدة اللوتس، وكسرت عليه البسكوت بالمنظر ده. وهنشوف بقى المكونات. هو مكوناته كتير زي فعلا المكونات الكتير بتاع الكشري الحادق. هنجيب كده، طبعا انا مطلعاه من التلاجة على طول، فهتكسر معايا بمنتهى السهولة. ربطة جلاش كده وهي متلجة، هتقعدي تكسري فيها تنزل بالمنظر ده. الجلاش ده ممكن تعمليه في الفرن وممكن تعمليه في البوتاجاز عادي خالص. هنجيب معلقة سمنة كده بلدي او عادي، مفيش اي مشكلة. وكمان هتجيبي كنافة وتحط عليها سكر، ويا ريت يبقى سكر كمان مطحون، يبقى حلو قوي. هتجيبي كمان الرز تغسليه وتنقعيه وتحطيه في ميه كده، انا حطيته بالميه المنقوعه بتاعته، ده ما انت غسلاه. وهتحط عليه معلقتين سكر، وهتحط عليه كمان لبن. انا عايزه قد الرز مرتين لبن عشان يبقى طعمه حلو كده. هحطه على النار، تمام، هخليه يستوى، وبعد كده ههدي النار عليه الرز واللبن. بعد كده هجيب ربطة الجلاش اللي احنا كسرناها، وهحط عليها سمنة، وهحط عليها حبة زيت صغيرين خالص، بس زيت حلو، او حطي سمنة بس اللي متوفر عندك. وهتقعدي تحمريه على النار، حمريه في الفرن، لان لو حمرتيه على البوتاجاز بصراحة بياخد وقت جامد اوي عشان ما تتعبيش، وكل شوية بشر عليه في البوتاجاز. انا بقولك بصراحة الصح ايه، زي ما احنا عارفين في القناة كده صح وكده غلط، هما الاتنين صح، بس تعب بجد تعب. هتحطي شوية زيت، ولو عندك سمنة كتير خلاص حطي كله سمنة، حطي نص كوباية، تمام. واحنا حاطين قبل كده معلقة كبيرة سمنة، المتوافر عندك استخدميه. هحط معلقة عسل كمان من بتاعة الكنافة عشان تحمر لي بسرعة، تساعد على التحمير بسرعة. وهتقعدي تقلبي فيه لما يصبح باللون ده، تمام. طبعا بجد هو تعب بس جميل قوي وطعمه حلو قوي وبيشبع قوي. خلصنا كده الرز واللبن اهوت بقى جميل، شوفي عامل ازاي، انا عايزاه بالمنظر ده وطعمه حلو قوي. خلاص تمام، حمرنا كل حاجة اهو. هنعمل بقى كريم شانتيه، ما هو كشري حلو فحاجاته كتير قوي، بياخد وقت يا جماعة والله. انا بجد تعبت في الفيديو ده، فعايزة تعليق حلو منكم. إيه طبعا، لبن مثلج اهو او مية، مفيش اي مشكلة. وهنضرب فيه كريم الشانتيه لما يغلي يكون تقيل شوية بالمنظر ده. خلاص هنحط بقى، نجمع كله زي ما بنعمل الكشري، هنجمع كله ونحطه في طبق. هنجيب الأول الرز واللبن عندنا اهو، وبعد كده هنحط عليه كريم شانتيه حبة صغيرين بالمنظر ده، وهنفرده. وهنحط كمان الكنافة المتحمرة بالمنظر ده. طعمه جميل قوي يا جماعة، جربوه بجد تحفة، وبيقرمش كده مع طراوة الرز واللبن. بصراحة حاجة كده، حاجة حلوة قوي. هنحط شوية عسل. العسل احنا عارفين بيتعمل ازاي، كوبايتين مية مع كوبايتين سكر، ويتغلوا شوية اكتر لما يتقل. حطينا كمان الجلاش المتحمر، كل دي طبقات فوق بعضها. هنحط بقى الكريم شانتيه الطبقة الأخيرة. شوفي طبقات ازاي، زي الكشري الحلو بالظبط، كذا طبقة فوق بعضها.
ها افردي على طول كريم شانتيه لحد ما تحسي ان كل حاجة ما عادتش ظاهرة. هنفرد بالمنظر ده. بجد طعمه رهيب، رهيب وبيشبع جدا وبياخد وقت جدا فاعمله. بعد كده بقى انا جبت الحاجات دي، ان شاء الله اعمل لها فيديو، عشان بس انا مش عايزه الفيديو يطول فمرضتش اصورها. هصورها مره بعد كده ان شاء الله. دي صوص الفراوله بتاع ماي واي، ممكن احنا نعمله برضو بايدنا، هبقى اعمله باذن الله برضو. حلوه جدا وطعمه حلو قوي. ابقى اقفلي الكيس من فوق علشان ما يتكبش منك، بس هو طعمه حلو قوي. هتعمليه بالطول كده. وعملت كمان صوص الكراميل، برضو كان طعمه حلو خالص. ان شاء الله باذن الله هنزله برضو على القناة، كل الحاجات السوسات دي هنزلها على القناة بإذن الله من الألف للياء. صوص الكراميل بينزل بسرعة ازاي، لكن زبدة اللوتس بأمانة بقي سخنيها قبل ما تنزليها، لأن تعبتني عما نزلت على السوسات دي بجد تخينة كده وتقيلة، ولما بردت بصراحة بقت جامدة قوي. فقبل ما تستخدميها سخنيها الأول في الميكروويف أو على حمام مائي كده. تقيلة وبتنزل بصعوبة، بس طعمها رهيب، طعمها حلو أوي أوي أوي. أنا برضو اللي عاملاها زبدة اللوتس، عندي والله جاهزة، بس أنا عملتها بنفسي علشان أنا عايزة كل حاجة أنا عملتها بإيدي. حبيت أجربها، لقيتها طعمها حلو أوي أوي. هنجيب بقى خلة أو ششو طاووق، اللي أي حاجة اللي عندك، وهعمل بالمنظر ده طول طول. وبعد كده هنعمل العكس، هتعمل لنا المنظر الحلو ده. دي أول طبقة عندنا. هنعمل اهو ده البسكويت اللي انا بقولك، اللوتس بتاع المصنوع مصري مش اجنبي. هنعمل بقى طاجن. حبيت اغير في الطاجن واحط فيه الكنافة تحت، بس بصراحة بأمانة الرز واللبن تحت احسن، بيطلع بسهولة، وبتطلع الطبقة كده والقطعة كاملة متكاملة على بعضها. بس انا حبيت اغير، قلت من باب التغيير اما اشوف هيبقى ازاي. فقلبت المكونات، غيرت في المكونات شوية، حطيت الكنافة تحت، رز اللبن فوقه، حطيت كمان الجلاش برضو، حطيت بعد كده على الرز واللبن. وبعد كده هحط الكريم شانتيه بالمنظر ده. ده اول يا جماعة ما ضربته حطيته على طول، لو اتحطيت في التلاجة يستريح شوية هيبقى متماسك عن كده كمان. برضو هنسويه بنفس الطريقة الطبق الاولاني. تحفة يا جماعة، حلوة قوي. سوي مرة واحدة، ما تسويش مرة تانية هيجي على طول. ده هعمله بصوص الفراولة. اعملي بقى بالشكل اللي انت عاوزاه. حطيت كريز عليه، كان طعمه حلو قوي، الاتنين مع بعض كده كان حلو خالص. ده هعمله باللوتس، بزبدة اللوتس بالمنظر ده، كان رهيب، طعمه حلو قوي. طبعا نفس المكونات اللي انا حطيتها عشان ما اطولش عليك الفيديو في الطبقين الاولانيين حطيتهم في الطبق التاني. زودت الكريم شانتيه كده شوية على الطبق ده بتاع اللوتس، كان حلو جدا. وبعد كده فرمت البسكويت بتاع اللوتس على الوش على زبدة اللوتس، كان طعمه رهيب، طعمه حلو قوي قوي قوي. يا رب كلكم تجربوه وتكتبوا لي في التعليقات. شوفي الاشكال بتاعتهم، بجد حلوة قوي. مستنية تعليقاتكم، مستنية
إن شاء الله تجربوه وتكتبوا لي في التعليقات، وجزاكم الله كل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.